السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا على خير وأموركم كلها بخير إن شاء الله. دونك في درس جديد في السلسلة ديال الدروس ديال الإكسل، معنا واحد ليكزيرسيس غادي نحاولوا نخدموه اونصومبل. داكوغ، دونك عندنا هنا هاد لو تابلو، عندنا فيه دي كيسيون. دونك ديجا نو تابلو انا كتبت ليكزيرسيس هنايا، بغينا نحاولوا نابليكيو هاد لا ميزون فورم اللي كاين هنا لو تابلو. دونك كومونسون دابور بار لو تيتر. دونك غناخدو لي تيتر كله، غنسيليكسيوني على حساب لارجو ديال التابلو، سيتيغ من لا كولون ا حتى لا كولون اف، وغادي نفيزيوني هاد لي سيل. فيزيوني سافيدير غادي نشركهم، غتولي سيل وحده. دونك غنجي هنايا، داكوغ، فوي ايسي هنايا انا في الغيبون اكاي، هنا في هاد لوتي هذا كيتسمى فيزيوني ايسونتري. دونك غنكليكي هنايا، حتى معايا كتولي سيل وحده. دابا ملي كنبغي نسيليكسيوني كنكليكي غير مره واحده حيت ولات سيل وحده. دونك غادي نكبر شويه لا تاي، جو في لو ميتر اون غرا. غنبدلو في لا بوليس من هنايا. دونك عندنا باغ ديفو اريال، نقدر انا نبدلها، ناخذ شي بوليس اخرى، نديرو اريال بلاك. داكوغ، هنا بور لا كولور، دونك غادي ناخذ اون كولور دو فون من هاد لوتي رومبليساج، كولور دو رومبليساج من هنايا، ناخذ باغ اكزومبل هاد لا كولور هادي. دونك الا بغينا نديرو ليها واحد الكونتور، واحد البوردور، دونك غنسيليكسيونيو، غنكليكي على لي بوردور من هنايا، وناخذو مثلا هادي بوردور اكستيريور ايبيسي، بوردور اكستيريور ايبيسي. فوالا، سي بيان. نمشيو مانتونون لو تابلو. دونك لو تابلو سيل فو بلاي، دونك الا بغينا هاد لي تيتر اللي عندنا هنا يكونوا بهاد لا لينيومون، ستادير يكونوا بحال هكا، تكون كتبه تحت بعضياتها. داكوغ، دونك هنايا كاين دو ميثود. الميثود الاولى نقدر يعني ملي كنكون كنكتب كندير الت مع اونطري، كنكتب مثلا لون، ندير الت اونطري، لاحظتوا بان هذه كتهبط هنايا. داكوغ، جو دو كليك ايسي هنا الوسط، كندير الت مع اونطري. داكوغ، وكنكمل. الميثود الثانيه جو في انيولي باش نوريكم الطريقه الثانيه. الطريقه الثانيه كنسيليكسيونا لي كلها، وعندنا واحد لوتي renvoyer automatiquement. Donc on a نقرا واش كدير لنا هاد لا كوموند هادي، rendre tout le contenu d'une cellule visible dans une cellule, d'accord, en l'affichant sur plusieurs lignes, d'accord. السطر الاول، السطر الثاني، نقدر يكون عندنا حتى troisième ligne الا كان عندي تاكست كبير شويه. دونك انا كنكليك على رونفويي اوتوماتيكمون. وي غتقول لي ما عطاتناش نورمالمون. هنا ملي كتكون لارجو مكبر لارجو ما تعطينيش، خصني نصغر لارجو ولا نكبر لا تاي ديال التكست. دونك جو في ديميني لارجو ديال ليكون بحال هكا. Voilà, vous voyez maintenant là qui s'applique avec le style date. Envoyer aligner automatiquement. On va déjà rendre l'alignement centré vertical ou horizontal. D'accord? On dit le aligner au centre, aligner le texte afin qu'il soit centré entre le haut et le bas de la cellule. Ou c'est centrer votre contenu. Voilà. On dit le gras. On cabre شويه la taille du texte, 12 par exemple. وهنا غادي يعطي واحد la couleur de remplissage من هنايا. Par exemple, هاد la couleur هادي. داكوغ، مانتونو غادي نسيليكسيون الطابلو كله وغادي ندير ليه واحد بوردور. دونك غنجيو هنا، غنكليك هنايا وغناخدو اوترو بوردور، حيت هاد لي ستيل اللي عندي كلهم ما غاديش يعطيوني بحال ما كان عندي هنا في الطابلو كيما عندي هنا. داكوغ، غيكون عندي بوردور سامبل باغ اكزومبل، خديت لي بوردور يعطيني غير دي بوردور سامبل. انا باغي شويه ليبيسيور تكون واضحه. داكوغ، دونك غادي ناخد لو طابلو كله وغادي نمشي هنايا وغادي ناخد اوترو بوردور. داكوغ، كنكليك على هاد لوتي هذا ولا هاد لو بوطون، هاد لا كوموند هادي، وناخدو اوترو بوردور. دونك غناخدو هذا، نقدر نبدل لا كولور. دونك انا نخليه اوتوماتيك وغادي نكليكي على كونتور اي انتيريور بجوج. داكوغ، فوالا غندير اوكي. غادي ناخذ هاد لي فالور هادو كلهم، نسيليكسيوني هاد لي كولون هادو كلهم غادي نحسب فيهم ونديرهم سونطري. داكوغ، وحتى هما غادي نكبر لهم لا طاي ديالهم. سي بون. غادي نجي لهاد هاد الماتيريال هذا كله، هاد لي زيليمون اللي عندي هنايا، حتى هما غادي نكبر شويه لا طاي هنايا، غنديرهم كرا ونعطيهم couleur de remplissage. D'accord, on a la couleur de remplissage, même couleur. D'accord, vas-y, نكبر شويه هاد الكولون هادي. سي بون. اوكي، بقى لنا التوتال. دونك غنكليك على هادي حتى هي، غنعطيها كولور دو فون وغنعطيها بوردور اكستيريور ايبيسي. ونجي هنايا. داكوغ، غادي نحسب التوتال ديال لي بينيفيس، حتى هي غنديرها بوردور ايبيسي، كتبقى مسجله لي نورمالمون هنايا، ونعطي واحد لا كولور. سي بيان. هنايا الا شفنا في لي بري داشا دو فونت عندنا واحد السامبول مونيتير. داكوغ، واحد دوفيز. داكوغ، عندنا الاورو. دونك الا بغينا نديرو سامبول مونيتير، غنسيليكسيوني لي كو دو فونت داشا، وكنجي هنايا كنقلب على فورما مونيتير. داكوغ، فوالا، فورما مونيتير.
وي عندنا اورو مي الا كنت انا في خدمه ديالي بغا نخدم بالدرهم، غنخدمو بالسامبول مونيتير ديالنا حنا بغا نخدم بالدرهم. هنا ما لقاهاش، انا مشيت للمونيتير ومشيت اوتر فورما نيميريك وقلبت في المونيتير ما غاديش نلقاها. داكوغ نكتب لي دي حتى ما كايناش. دونك بحال حتى ما كانش عندي واحد سامبول مونيتير بغيت نزيدو، ملي كنزيدو كنمشي لبانو دو كونفيغوراسيون. دونك غنجي هنايا ديماري وغادي نكتب بانو دو كونفيغوراسيون، نكتب بي ا ان فوالا بانو دو كونفيغوراسيون ندخل ليها. غادي نقلبوا لواحد لوبسيون اورلوج اي ريجيون، اورلوج اي ريجيون داكوغ غنكليك عليها. غادي نعاود ندخل للريجيون نكليك على ريجيون وهنا غادي نقلب ناخذ هذه بارامتر سوبليمونتير، غنكليك على بارامتر سوبليمونتير. Très bien. On a, vous voyez, fait la fenêtre, on a plusieurs onglets. Les onglets, on a de l'effort, champ, nombre, symbole monétaire, heure et date. Donc, c'est des onglets. Donc, on a l'onglet symbole monétaire. ورنجينا ردوا معايا البال خاصني نجي لهادي symbole monétaire وغادي نكتب لي دي اش، نكتب درهم دي اش بحال هكا وندير ابليكي. ابليكي باش يتابليكي لي في الكلاسور ديالي ديريكتومون، نمشي غنلقاها تابليكات ليا. اوكي ابليكي اوكي جو فيرم. دونك نرجع ليكسل غنلقاها بانها تابليكات ليا. فويي دونك انا ملي كليكيت على ابليكي تابليكات ليا ديريكتومون هنايا. غادي نكبر شويه هاد لاكولون هادي وحتى هادي حتى هي. دونك الا عطاكم دي دياز غنكبر غير لاكولون، راه ماشي ايغور، غنكبر غير لاكولون نزيد في لارجور ديال لاكولون ديالي. تري بيان. دونك قلنا ملي كنبغي نزيد واحد سامبول مونيتير ما لقيتوش في الفورما في لي فورما اللي عندي هنايا داكوغ، كنمشي لديماغي ونكتب ليه هنا في لا زون دو ريشيرش نكتب ليه بانو دو كونفيغوراسيون. كندخل بانو دو كونفيغوراسيون سيل فو بلي، كنقلب على اورلوجي ريجيون، كندخل لريجيون. دونك غيعطيني واحد لا فونيتر هنايا غادي نكليكي على بارامتر سوبليمونتير. بارامتر سوبليمونتير غناخذ سامبول مونيتير ونكتب السامبول اللي بغيت انا هنايا وندير ابليكي وندير اوكي. داكوغ اوكي نكملوا دابا. دونك بقى لنا دابا الكالكول. دونك هنايا نورمالمون كيقول لنا دونك نكبر شويه هاد اللاين هادي نزيدو في لاطاي هنايا 14 فوالا سي بيان. وحتى التوتال هذا نكبرو شويه نديرو تا هو نديرو 14 في التوتال. تري بيان. دونك هنا سيل فو بلاي بغينا نحسبوا لا مارج يونيتير هي الاولى. دونك نورمالمون هنا عطيني الفورمول. دونك لا مارج يونيتير ايكال لو بري دو فونت موان البري داشا. دونك تا واحد الماتيريال شريتيه بواحد الثمن وبعتيه بواحد الثمن، بغيت تعرف راسك هذاك الماتيريال واش بعتي فيه ولا خسرتي فيه، الثمن اللي كتبيع به كتنقص منه الثمن اللي شريتيه به. داكوغ شريتي مثلا واحد بورطابل خدتي واحد 1000 درهم ابخي جو سي با المهم بغيت تبيعو بعتيه بواحد 500 درهم. دونك كتعرف راسك واش ربحتي ولا خسرتي فيه، وتقول لي راه خسرت فيه، ولكن لا فورمول اللي كندير نورمالمون راه هي داك الثمن اللي بعت به كنقص منه الثمن اللي شريت به. انا بعتو ب 500 وفايت لي شاري ب 1000، يعني 500 ناقص 1000 هي موان 500. دونك انا خسرت 500 درهم. داكوغ سينون باغ اكزومبل شريتي شي ماتيريال اخر مثلا ب 1000 درهم ابخي بعتيه ب 1500 بعتيه ب 1500 درهم. دونك 1500 درهم كتنقص من 1000 درهم اللي شريتي بها، دونك كتبقى 500 درهم في الربح. داكوغ يعني راك ربحتي 500 درهم. دونك ناخذوا البري دو فونت يعني الكو دو فونت موان الكو داشا. دونك غنكليك هنايا جو كومونس بار لو سين ايكال، كنكليك على الكو دو فونت وكندير موان. داكوغ لاحظتوا معايا هنا ما كنكتبش، ديجا شرحناها في لي فيديو اللي فاتوا. داكوغ ما كنكتبش في ليكسل، كنكليك على الفالور ديالي. سينون راك عارف لا ريفيرونس نكتبها ديريكتومون. شنو هي لا ريفيرونس؟ قلنا هي لادريس ديال هاد لا سيلول، لادريس ديالها هي سي 4. نورمالمون انا ملي كنكليكي راه كيعطيني لا ريفيرونس. دونك قلنا سي 4 سي لو كو دو فونت موان، لاحظوا معايا ملي كنكليكي كيعطيني اوتوماتيكمون لا ريفيرونس موان بي 4 اللي هي الكو داشا. دونك كو دو فونت موان كو داشا. فوالا جو فاليد كندير اونطري. دونك انا باش ما نبقاش نعاود كل مره ندير ايكال الكو دو فونت موان الكو داشا، كنكليكي على هاد الريزولتا اللي خرجت لي هنا في مارج يونيتير، كنجي لهاد الكوان انفيريور دروا لاحظوا معايا الكيرسور كيولي واحد بليس نوار، كليكي ونغليسي فيغ لو با. فوالا لاحظتوا معايا. دونك جانيول باش نعاود. دونك كنجي هنا كيعطيني بليس واحد بليس ولا كخوا نوار، كليكي ونجر لتحت. سينون ندير دوبل كليك سيكسيسيف. داكوغ كندير دوبل كليك بحال هكا بالزربه دوبل كليك سيكسيسيف. تري بيان. ابخي البينيفيس دونك انت مثلا في بياسه وحده ربحتي مثلا في هذه بالنسبه للامبريمونت بعتي واحد لامبريمونت ربحتي فيها 150 درهم، شريتها ب 500 ابخي بعتها ب 650 يعني ربحتي فيها 150. ولكن انت بعتينا في مين بعتي 9000 بياسه 9000 امبريمونت. دونك غتاخذ هاد لا مارج اونيتير غنضربها في لا كونتيتي. دونك هادو دي فورمول سامبل باينين. دونك غناخذوا هاد لا مارج اونيتير غنضربوها في كونتيتي. دونك غنجيو هنايا غنديروا ايكال. دونك باش ما بديت دونك مارج انتر فوا كونتيتي ولا كونتيتي فوا لا مارج انتر 4 في 2 2 في 4 سي لا ميم شوز. داكوغ دونك غنقول ليه دي 4 يعني لا مارج انتر فوا داكوغ باردون فوا لا كونتيتي.
دونك D4 fois E4 جو فاليد وكما درنا في لا مارج اونيتير غنجي هنايا نكليكي هنايا نجي لو كوان انفيريور دغوا دوبل كليك سكسيسيف ولا نكليكي ونجر حتى لا دانيير سيل دونك غندير دوبل كليك فوايي بانه حسب ليا البينيفيس ديال هاد لي زيليمون كلهم. بقى لينا التوتال دونك في التوتال سيل فو بلي كنكليكي هنايا ما نجيش نسيليكسيوني ناخذ هاد السيغما باش كنحسبوا لنا لا صوم داكوغ هادشي ديجا شفناها في لي فيديو اللي فاتوا. دونك انا الا كليكيت هنا غيعطيني الصوم اوتوماتيكمون في هاد لا سيل اللي تحت منها داكوغ ما يعطينيش هنا داكوغ. نعطيكم اكزومبل دونك غنسيليكسيوني لاحظوا معايا ملي غندير لا صوم لاحظتوا معايا فين عطاني هنا دونك انا باغي لا صوم في هاد لا سيل هادي دونك في هاد لوكا غنسيليكسيوني هنايا هاد لا كاز اللي باغي نحسب فيها ولا هاد لا سيل اللي باغي نحسب فيها وغادي نمشي نكليكي على الصوم دونك فوالا هنا كيسيليكسيون كاع لي سيل اللي هما فوق منا داكوغ. هنا غندير اونطري حيت هاد لا سيل هادي فيد ما فيها حتى شي حاجه بحال فيها زيرو داكوغ غندير ما غاديش اتري في الكالكول ديالي. مي سيبوزون كانت عندي شي فالور هنايا وبغيت نحسب غير هادو بوحدهم من 100 بلا ما ندخل هاد لا فالور غادي غنسيليكسيوني غنجي غندير بحال هكا باغ اكزومبل وغندير اونطري داكوغ. فوالا دونك نعطيني لا صوم ديال لي بينيفيس ديالي في لو موا ديسمبر 2019 سي بون. دونك بقات لنا حاجه وحده هي نسجلوا هاد الدوكيمون نونجستريو هاد الدوكيمون نسجلو عندنا في البيرو داكوغ في ان دوسيي اللي غادي نكريوه سور لو بيرو نبقاو نسجلو فيه لي طرافو ديالنا. دونك غادي نمشيو سيل فو بلي سوا كنكليك على هاد لا ديسكات من الفوق سينو لاحظتوا حداها كيعطينا واحد الكيرسي واحد الراكورسي كونترول اس من الكلافيي داكوغ ولا كنكليك على فيشي داكوغ اونجستري سو وكنقلب على لومبلاسمون اللي بغا نسجل فيه من هنايا داكوغ ناخذ لو بيرو دونك عطاني البيرو ندخل للبيرو دونك ايسي بغيت نكري ان دوسي دونك سوا كندير بوطون دروا ناخذ ان نوفو دوسيي داكوغ ولا كنكليكي هنا الفوق هاي عندكم هنايا كتلقاو واحد نوفو دوسي حدا اورغانيزي نوفو دوسيي. هاد الدوسي باغ اكزومبل غنسميو اكسل فوالا غادي ندخل ليه ندير ليه اوفرير فوالا. هنا كيطلب مني ندخل واحد نعطي له نون الفيشي ديالي دونك الفيشي غنسميو باغ اكزومبل exercice 3 et je clique sur enregistrer. C'est bon, donc vous voyez maintenant le fichier, le classeur ديالنا ولا سميتو exercice 3. دونك غادي نسدو غادي نمشي للبيرو غادي نلقى لو دوسي اللي كريينا اكسل داكوغ سور لو بيرو ندخل ليه غنلقاو وسط منو لو فيشي exercice 3 فوالا غندخل ليه. دونك سي تو بور هاد l'exercice نشوفكم في l'exercice الجاي ان شاء الله.